السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد السلطه ديال الخضار. كنحتاجوا واحد الطرف ديال الشرم، كنفورو وكنقيه من الشوك. كنحتاجوا الجزر، كنحتاجوا الرز مسلوق، كنحتاج البطاطا، كنحتاج الباربه، كنحتاجوا واحد 3 قرعات الخضراء، كنحتاج واحد شويه ديال الفرماج احمر كنقطعو مكعبات، كنحتاج المايونيز، كنحتاج المايس، كنحتاج الوراق ديال الخس، كنحتاج واحد الطونه ديال الزيت. والتزيين كنحتاج البيض. كنهز الطونه كنكبها على داك الحوت اللي عندي، كنكبو بالزيت ديالو. كنحط 2 معالق كبار ديال المايونيز، كنكب الرز، كنزيد عليه داك الحوت، كنزيد واحد شويه ديال المايس، كنخلي واحد شويه تزيين، كنخلطوا هاد المكونات مزيان. يتلبس لينا الرز بالمايونيز. كنقاد الرز في الزلافه، كنضغطو عليه باش يجينا مقاد. كنقلبو على هذا الشكل. كنحط له الورق ديال الخس، كندوزو المكونات الاخرى، كنضيف المايونيز، كنضيف الجزر، كنلبسو حتى هو مزيان بالمايونيز. كنديرو الجزر، كنضيف البطاطا حتى هي كنلبسها بالمايونيز. بالنسبه للخضره انا كنبدا فورتها، بالنسبه للجزر والبطاطا والحوت فورته.
كنضيف الباربه، كنضيف ديك القرعه. بالنسبه للقرعه الخضراء قطعتها طريفات وفورتها في الكسكاس، فورتها واحد شويه غير نص طياب، طيب غير نص طياب، وهزيتها حطيتها في المقله، صوتيتها في لاصوص ديال البيتزا، صوتيتها بشويه ديال لاصوص ديال البيتزا، كتجي بنينه بهذه الطريقه. المهم شلاضه بسيطه وصافي. كنضيف المكعبات ديال الفرماج احمر. بالنسبه للتوابل انا راه درت كلشي في المايونيز، درت فيه الملحه ودرت فيها البزار بيض، هو باش تدبل. وكنزين الشلاضه ديالي بشويه ديال البيض، طريفات ديال البيض، والتزيين كيبقى اختياري، كتزينوا حتى بالربيع. صراحه انا زينتها غير بالبيض، الربيع ما كياكلوش ليا وليداتي في الشلاضه، داكشي علاش ما زينتش به. كنزين هكا بطريقه الفرماج. وبداك الميس اللي بقى ليا كنزين به من الفوق. وها الشلاضه ديالنا وجدات، وبالصحه والراحه. الى عجبتكم ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب والاشتراك، وشكرا والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله.